على ذايب محتمين البل، على ذايب محتمين البل، على ذايب محتمين البل. ماسك شيلة علي من اليوم. انت نمت؟ في شيء؟ لا بس ما في شيء يا عيال، ناموا ناموا. ايش تبى؟ تعالكم. ايش تبى؟ انتم الساعة كم؟ انتم نمتوا؟ فيك شيء؟ دقيقة يا بندر بس انا جاي بسولف. الساعة كم تدري؟ هو 12 واحدة. واحدة؟ إيه. جاي تسولف الساعة واحدة؟ ما ادري يا بندر. 24 ساعة عندك موجودين لغاية الساعة واحدة؟ انا قلت الحين حلو، سوالف سوالف. وقهوة وعلوم زين. تقدر تنقلع خل القهوة السوالف؟ راح تدور القهوة السوالف عند غزي المطير، انت مش خذ دور الشيخ. يلا سحب عليك وجيت. يا بندر انا جيك انت، انا اصيك انت، اعرفك انت كبار عربان واعقلهم. مكولة تقول الشيخ غزي. ما في شيخ غير انت. لا والله؟ اي نعم. هقلب وجهك. الحين ابليس. شوف لو عدت تدق الباب حرام بالله لا تدعس في بطنك هنا، سمعتني؟